بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. معانا مروحة بتخبط وهي شغالة. هنفكها ونشوف العيب في ايه. لو انت أول مرة تفك المروحة خلي بالك من الأطراف، السلك المشترك بياخد كهرباء على طول، هنفكه ونعلمه عشان ما نيجي نوصل الطرف الأسود ولا ايه كهرباء على طول. الطرف الأحمر هو اللي هو مع المكثف، والأسود هو اللي هي المشترك معانا. نعلمه عشان نبقى عارفين. فك المروحة دلوقتي بعد ما فكينا المسامير افتح المروحة كده خبطة بالشاكوش بالراحة كده. دلوقتي بعد ما فكينا المروحة، المشكلة عندي الأكس بتاع المروحة في بوش مع البلية، في بوش هو اللي بيعمل التخبيط. هنحلها ازاي المشكلة ديت؟ هنجيب معجون الحديد اللي هو الأنبوبتين الإيبوكسي، نحط شوية معجون هنا ونحط البلية عليها تتلحم مكانها. نجيب المعجون ونجربه مع بعض. مشكلة البليتين نفس المشكلة، فيها بوش هنا. هنجيب المعجون نعملها مع بعض. جبنا المعجون دول أنبوبتين المعجون، مادة الإيبوكسي دول معجون حديد. الأنبوبتين دول ب20 جنيه، بس أنا عندي 2 مستعملين اهوت هشتغلهم وارجع لكم تاني. هي كمية بسيطة من المعجون، بس حاجة بسيطة كده. عملنا المعجون، نمسح مكان البلية، نحط المعجون، بعد ما حطينا المعجون نركب البلية على المعجون، نتأكد ان البلية شغالة. بدت هنا نفس الحكاية، نمسح مكانها برضو.
نركب البلية، نجيب المعجون، حد بعد ما حطينا المعجون ننزل البلية عليه، بعد ما ركبنا البلية التانية نسيب المعجون ينشف ونزيت البلي ونرجع لكم تاني. دلوقتي بعد ما ثبتنا البلية، ثبتناها مكاننا خلاص، الوش راح مسكت، نحط عليها شوية زيت، واللي فوق برضو ثبتناها، نقفل المروحة ونجربها ونشوفها. قفلنا المروحة صح في الصوت. دلوقتي هنقفل المروحة التوصيلات بتاعتنا، نحط المسمار والورق بتاعته، اهم حاجه في تقفيل المروحه تقفيل المسمار ده كويس عشان المروحه شغاله متاكلش في المسمار ويتقطع، لازم نحرق على المسمار ده جامد. بعد ما ربطنا المسمار كويس نوصل بقى التوصيلات بتاعتنا. السلك الاسود هو كان الكهرباء مباشر على طول، هو اللي واخد الكهرباء. السلك الاحمر هو اللي كان مشترك مع المكثف. السلك الاخضر هو اللي كان متصل بالمكثف على طول. نعمله بشريط لحام عشان الكهرباء لو مفيش العازل ده. نجرب كده نشوف مفيش صوت ولا في اي زنة ولا اي حاجة. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو عجبكم الفيديو ادعمونا بلايك واشتركوا في القناة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.